القانون الخامس عشر: تساؤلات في وجهك الآخر. هذه مجموعة أسئلة ستساعدك في أن تكشف حقيقتك التي لطالما أخفيتها حتى من نفسك، وربما كذبت على ذاتك لتنكر وجودها. المعتقدات: هل اخترت ما تعتقد به أم ورثته؟ الموروث ليس سوى برمجة مرتبطة بصدفة جغرافية، وهي أنك نشأت في هذه البيئة، وكل من يولد في بيئة يدافع ببسالة عن موروثاته ويحشد الأدلة التي تؤكدها. مغالطة التوكيد المنطقية: فالإنسان يؤمن بالشيء ثم يبرهن على صحة اعتقاده. هل تخاف حين يتحدث إنسان ما بما يعاكس اعتقادك؟ دلالة على أن اعتقادك ركيك، غير مبني على بحث وتجربة بل على تلقين. هل فكرت يوما بخلاف ما ورثت وحاولت أن تأخذه بجدية؟ لن تخرج من احتجاز الموروث بكونك فقط تقرأ به وتبتعد عن القراءة بما يخالفه. هل تفحصت معتقداتك من باب علمي وواقعي؟ إذا كنت تعتقد بشيء وترى مساوئه في واقع البشر من ناحية علمية، فأنت تعيش في كذبة. هل تعتقد أن أمر التفكير في معتقداتك هو ليس من اختصاصك ويجب أن يفكر عنك شخص آخر؟ أنت ستكون مثل الإمعة التي تقاد، ولن تعرف يوما أن تكون إنسانا حرا. هل ترى العالم من خلال النمط الفكري الموروث في بيئتك، أم تلاحظ تجربتك الذاتية ولا تصنف؟ الأغلب لا يرى الواقع، بل ما أقنعه غيره أنه الواقع. الجنس: هل تعرف أساسيات الجنس، أم أنك تمثل أنك تعرف لكي لا تحرج وتحافظ على صورة وهمية؟ هل أنت صادق مع ذاتك فيما تعيشه من رغبات جنسية، أم تحاول تجنب التفكير في الأمر؟ تقبلك لذاتك جنسيا سيحررك. هل تعرف وضع حدود في الجنس، أم تنساق مع ما يريد الآخر لإرضائه؟ الانسياق هو سلبية وخضوع. هل الشعور المصاحب للعادة السرية كان ذنبا أم ارتياحا؟ وهل كنت تفكر فيها دائما لكن تنحرج من الاعتراف؟ هل شاهدت الإباحية في الخفاء وشعرت بالذنب وصرت تعود إليها بين الحين والآخر كمتنفس؟ هل لديك خوف من ممارسة الجنس أو من أن يقيم أداؤك بأنك غير كاف؟ هل تملك حديثا مفتوحا بتقبل مع شريكك عن التفاصيل الجنسية التي تحصل؟ هل تعرضت للتحرش ولم تخبر أحدا خوفا من أن تكذب أو تجرم؟ هل تعتقد أن هذه التجربة لم تؤثر فيك؟ هل لديك ميول أو هوية جنسية مختلفة لكنك تصارع مع ذاتك في تقبلها؟ هل لديك رغبات جنسية لم تصرح بها حتى لنفسك؟ العاطفة: هل تعرف بناء تجربة تعارف سوية لكسب مهارات وتطوير الإدراك، أو أنك تعتقد أن التعارف ليس ضروريا؟ منخفض الإدراك العاطفي لا يعرف أن تجربة التعارف ضرورة، وهو أكثر من يستغل لقلة إدراكه. هل تعرف أسس التعارف الإلكتروني، أو تظل تحدث شخصا لأشهر في رسائل نصية؟ الناضج لا يعترف بالرسائل النصية كوسيلة تعارف. هل تندفع بالمشاعر ما إن تتعرف إلى شخص يتوافق مع الصورة المثالية للحبيب في عقلك؟ المتجوف الذي يعيش في نقص دائما ما يندفع بالشعور. هل تعرف أنه بعد ال4 أشهر الأولى في أي علاقة تسقط الأقنعة، وأن كل ما قبل ذلك قد يكون مجرد كلام؟ إذا كنت ممن يعتقد أنه في علاقة ارتباطية في أول 4 أشهر من التعارف، فاعرف أنك ستتألم كثيرا في العلاقات لتتعلم. هل تعرف ما يجذب وما ينفر، أو تعتقد كونك تظهر على طبيعتك يكفي لتجذب؟ أن تكون على طبيعتك وأن تملك عقدا، فأنت لن تكون سوى منفر. هل تتنازل وترضى بالقليل وتقنع نفسك بأن التنازل ضروري لإكمال العلاقة؟ التنازل عن الحدود والمبادئ هو عقدة في الاستحقاق. هل تعرف ضرورة التعارف للخروج من التعلق العاطفي، أو تعتقد أنك ستتجاوز التعلق من خلال الكتب والدورات؟ هل تعرف أن توجه البشر في العلاقات اليوم يكون إما لعلاقة عابرة وإما ارتباطية، وليس شرطا أن يكون للزواج؟
هل تعرف أن الجاذبية والشعور المختلف الذي تشعر به مع شريك قد يكون من عقدك ونواقصك واحتياجاتك، وليس شعورا روحانيا لأنكما خلقتما لبعض؟ هل تعرف أن العلاقة الناضجة ليست علاقة أبدية، وأنها تحتاج إلى جهد جهيد من قبل الطرفين؟ هل تعرف أن التلاعب العقلي في فترة الانفصال أداة يستخدمها النرجسي ليجعلك تتعلق؟ هل تعرف أن هناك أساليب تعلق البشر وقد تسقط ضحيتها دون أن تشعر؟ الأسرة، هل تقدس الأبوين وتبرر كل إسقاطهما دون الاتصال بشعورك؟ هل تحاول دائما أن تبني رابطة مع أحد الأبوين رغم عدم اكتراثه منذ طفولتك بك؟ هل تتألم بشدة لطريقة التفرقة بينك وبين إخوتك؟ هل تحاول الحصول على التقبل من الأبوين من خلال الدراسة أو الإنجاز، لكن لا شيء يكفي ليقنعهما؟ هل تشعر أن طفولتك سعيدة متناسيا كل الضرب الذي تعرضت له لأنك غير واع بأثره؟ هل تعرف أن طفولتك هي التي صنعت أغلب تشوهاتك اليوم؟ هل ما زلت تتعرض لإساءات من قبل الأبوين ولا ترد أو تضع حدا لأنك أقنعت نفسك أن هذا نوع من الاحترام؟ هل تعتقد أنك سامحت أفرادا أساءوا إليك وهم لم يعتذروا لك؟ قال سان: إذا كنت تعرف العدو وتعرف نفسك فلن تخاف نتيجة 100 معركة. إذا كنت تعرف نفسك ولكن لا تعرف العدو، كل نصر سيكون مصحوبا بخسارة. إن كنت لا تعرف نفسك ولا العدو فستخسر الحرب. في حرب وعي الإنسان ذاته الحقيقية مع عقله، البرنامج الذي برمج عليه في الواقع، المفتاح الأساسي الأول هو معرفة الإنسان لذاته، لأنك إن عرفت نفسك ستسهل عليك المعارك مع عقلك، لأنك إن فهمت العقل وآلياته فأنت لن تخسر أبدا، وستظل تتطور وتنضج لأنك تعرف يقينا كيف يعمل البرنامج. لأبسط الأمر، لو كان لديك تعلقا وعرفت أنك تعانيه ولماذا وجد، واع يساوي عرفت نفسك وفهمت كيف أن آلياته ستحتاج إلى وقت وتجارب لتتلاشى، وأنه سيعمل على إقناعك بأنه الحقيقة. عرفت العدو ستجد نفسك تخرج منه بصلابة. الخاتمة: وددت مشاركة هذه الأبيات للأديب إيليا أبو ماضي، وهي تصف حال كل إنسان يشعر بغربة روحية في أسرته أو مجتمعه، لأذكرك بأنك لست وحيدا. أبيات فعلا تثير التساؤلات المحيرة في نفسك وتجعلك تتفكر وتفكر لعلك تجد الطريق. جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت، ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، وسأبقى ماشيا إن شئت هذا أم أبيت. كيف جئت، كيف أبصرت طريقي، لست أدري أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود. هل أنا حر طليق أم أسير في قيودي؟ هل أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود؟ أتمنى أنني أدري ولكن لست أدري. طريقي ما طريقي، أطويل أم قصير؟ هل أنا أصعد أم أهبط فيه وأغور؟ أنا السائر في الدرب أم الدرب يسير؟ أم كلانا واقف والدهر يجري؟ لست أدري. ولكل من عانى في البحث عن ذاته ومواجهة نفسه تذكر هذه الكلمات لفاروق جويدة، كانت تذكرني بالنهوض في وسط انكساراتي، وحين كنت أبكي ليلا بصمت ولا أشارك أي أحد بما أثقل قلبي من ألم أن تكون إنسانا واعيا في مجتمع لا يعرف قيمة الوعي، ألم أن تشعر أنك مجنون بطريقة أفكارك وتوجهاتك، ألم ألا تجد من يفهم الكلمات التي تنطقها، لأن القليل صار يفكر في البحث عن ذاته، وأصبح البشر كالبرامج المشوهة الملقنة نسخا منسوخة لا فردانية فيهم. أتعرفون ما كان يبقيني في هذه الرحلة؟ هو أنني كنت أعامل يوسف كطفل يستحق أن أعطيه القيمة قبل أن أفارق الحياة، واحتجت أن أكون أبا قويا لأجله، فهو كان دائما طفلا وحيدا متعاطفا في عالم لا يشعر بالانتماء إليه.
ما زلت أتذكر كيف كنت لسنوات أعيش تابعًا للآخرين، كم أجبرت نفسي بالتوافق معهم، وقلت ما لا يمثلني فقط لأحصل على القبول منهم، ولو كنت في أعماقي أشعر بانفصال عنهم. مؤلم أنني وغيري من البشر كنا نبذل مجهودًا جبارًا فقط لنكون نسخًا من غيرنا. اليوم أريد أن أعيش حقيقتي بعد حياة دامت في خدعة وكذبة كبرى. نفسي أعرفها إن سقطت ستعود وتبني أجنحة تحلق بين الأشجار، إن ماتت يوما سوف تحطم صمت القبر وتهدم حولي كل جدار، إن ركعت قهرا لن ترضى ستقوم وتهدر كالإعصار، إن خنقوا صوتي سوف أغني فوق الريح وتحت الماء ولو قطعوا كل الأوتار، فالشمس إذا سقطت يوما ستعود وتنجب ألف نهار. كل ما شاركته في هذا الكتاب هو ما كنت أتمنى أن يشاركني به أبي وأمي ومجتمعي عن الجنس والعاطفة والأسرة. وصولك إلى هذه الصفحة يعني أنك وصلت إلى مرحلة صعبة في مواجهة الذات. لا تسأم ولا تستسلم، إن الطريق طويل لكنه محرر، لا يرتاده إلا صاحب الروح الحرة الباحث عن الحقيقة والصادق مع نفسه. نعيش كالمسخ الذي يمشي في الضباب نائما مشوه الملامح، وصف جبران خليل، ثم نتحول إلى شبيه الإنسان ويتلوه الإنسان، وقليل من يصل إلى الإنسان الحقيقي. هذا باختصار يلخص فلسفة أسلوبي في التحليل النفسي الطبي الواقعي. المسخ هو الإنسان الذي يكون فقط برامج وعقد ومكبوتات ومخاوف وتعلقات وإدمانات، لا يعرف نفسه ولا يعرف أنه لا يعرف نفسه. شبيه الإنسان يدرك وجود التشوهات ويبدأ بحرب مريرة معها. الإنسان يصل إلى مرحلة متزنة في السيطرة على التشوهات وتحقيق ذاته ومعرفة نفسه، ويتلاعب معه العقل على مستوى عال من الخبث. الإنسان الحقيقي هو من وصل إلى مرحلة السيطرة على عقله وإخضاعه له، هو من يعرف نفسه ويعرف عقله وألاعيبه وتجاوز عقده. هو لا منتمي إلى عالمنا هذا، يعيش ساعيا لاكتشاف طريقة ليستخرج القوى الموجودة في أعماقه، وهو يعرف يقينا بوجود هذه القوى الغامضة، قوى التفرد التي تمكنه من النظر إلى أعماق ذاته وفهم الكون وأسراره. ما عرضته في كتاب الأول وهذا الكتاب هو محاولة لتوعيتك بالمسخ وملامحه لكي تبدأ في رحلتك الذاتية، وهي المرحلة الوحيدة التي ترتبط بحقيقة الإنسان فينا في هذه الأرض. في الكتاب القادم سنكمل رحلة الإنسان إلى ذاته في صراعه على مستوى الذات والمستوى النفسي، وكيف يرتقي تدريجيا من شبيه الإنسان إلى الإنسان، وإن كان لا يخاف الألم سنمهد طريق الإنسان الحقيقي. إلى لقاء قريب في رحلتنا إلى الإنسان الحقيقي فينا، في رحلة حاول العالم بأكمله حجبها عن عينيك لتعيش مستعبدا، رحلة إلى تحرير روحك من كل القيود، إلى تحطيم أصنامك الفكرية، إلى معرفة من أنت بالفعل وليس ما برمجت عليه، رحلة يحاول تضليلك عنها كل ما تعتقد به، وحتى العلم ذاته يحاول دفنها بطريقة غير مباشرة.